الخضرة وال dessert. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. انا نقول لكم واحد الخبر بعدا على بدي انا طلقت الكرا ديال تقريبا انا تخيلت الدار ما توادعتش معها، ولكن حسن انا كنت ديك الساعة في مراكش وكانت جاتني صراحة قاصحة. ما كيقول لك الا بديت كريتي شي بلاصة خاصك تعطي السباق والكرا اصلا كيكون غالي، وجاتني قاصحة ودارت déjà قريبه ليا الخدمة، donc بغيت نبقى نمشي من دارنا للخدمة، نبقى نشد الكار ولا المشكل ما كاينش هنايا الطاكسيات الباص ديال الخدمة. المهم غادي نبقى نشد الكار، ما عرفتش كيفاش كنبان لكم الاضاءة بهذا الشكل. المهم بما انني طلقت الكرا كاينين شي ميعنات كانوا عندي انا في الدار، قلت غادي نحطهم دابا غادي نستفهم في دارنا، وهانتوما غدوزو معايا النهار ديال الخدمة ودوزو معايا النهار ديال القراية، غتشوفوا حياتي ما بين الخدمة والقرايه. الكوكوت ما استحملاتش كيف انا غنستحمل. دابا نوريكم هاد la partie، شوفوا كيفاش كتبان مرونة ياكو. هاد la partie كامل دابا هادشي غادي نجمعوه وغادي نستفوه. جبت هاد الشبكة هادي اللي كانت عندي غادي نحطوها هنا ونحطو في هاد الميعنات. سبحان الله بحال كنت عارفه كنا بغينا نديرو ديك الشبكة اللي كتكون في الحيط وبقينا كنتعطلو بحال كنت حاسه غنجيب هاد الشبكة غنديرها هنا. ديري بحال هكا. قداش voilà ديال ال résultat final. انا صراحة ما درتش كاع الماء، انت تكون ماما ديك الساعة تغسل راه هي غادي تحط داكشي اللي بان ليها مناسب، حطيت غير داكشي اللي بان ليا وصافي. هنايا المهم هاد لافابو شفتوا شحال فيه هاد اللعيبة زوينين، كتحطوا فيها اوني وداكشي اللي بغيتو، وفيه هاد اللعيبة ماما شحال مرة كنلقاها حاطاها هنا وكتحط فيها الماء، تدير هي شبكة تحطوا فيها داكشي اللي كيكون هكا ثقيل كيتسقطر. وشنو اخر ثاني؟ صافي، من هنا درت لهاد الخشيبه، وهنايا درت العطريه ديالتنا، ستفتها وحطيتها هنايا. خاصني صراحة نشري بوطات اخرين عاوتاني ندير فيهم هكا السكر واتاي وداكشي. دابا حيت مازال ما درناش هذوك، اش كيقولوا لهم، مازال ما درناش البلاكارات، شوية شوية تجي صعيبه. قريب ان شاء الله نديروا البلاكارات، ديك الساعة غادي نستف معكم كلشي. عرفتي متحمسة فاش نديرو نستف معكم. المهم دابا جمعت الدنيا، غدا ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم نهار ديال القرايه، الخدمه كيفاش كيدوز، ومن بعد نبارطاجي معكم ان شاء الله نهار ديال القرايه. بالنسبة للبيت، شوفوا البيت مظلم ياكو، ما عجبنيش فيه التصوير. انا اللي نقول لكم دابا صبروا معايا على التصوير، حيت انا ضروري غادي نبدل الكرا. انا ماشي دار، بدلت الكرا، كريت déjà دار جديده، ولكن خاصني حتى نكمل الشهر ديالي في هذا، هي اللي غادي نخرج ديك الساعة ان شاء الله. وشنو اخر ثاني؟ واخا غادي نخرج، غادي نمشي نجلس عند واحد صاحبتي. عرفتو غادي تمحنوا معايا في التصوير، يكون داكشي ما زوينش، ولكن عادي، صاحبتي عندها البيت زوين صراحه، غادي يجيكم الحال عندها. قلت لكم هذيك علاش ما تحولش للدار النيت الجديدة اللي شريت. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله نتفايلوا اللي كريت، حينتاش ما غتخوى حتى le 1، يعني حتى le 1 اللي غادي نهز الرحيل ديالو، غادي نديه لديك الدار الجديده. ومن هنا نيت غادي ندي ثلاجتي، فراني، داكشي كامل ديالي غادي نديه عاوتاني. شنو اخر ثاني باش ما نطولش عليكم؟ المهم غدا غادي نبارطاجي معكم نهار ديال الخدمه. دابا غادي نمشي نرتاح حيتاش عيانه صراحه. شوفوا حنا ديما نتلاق في الكوزينه، لكم الكوزينة هكا خفا زربا، حيت ما بغيتش نوريكم دوك les détails اللي كاينين تما، حيت ما فيهم يجمعوهم، تجمعهم ماما، حيت كل مرة كيجي واحد ياكل داكشي باش كنخليو اتاي تما وداكشي. المهم دايرين الطليق ودايرين فيه الوسيدات هذوك وهذا، وهنايا دايرين الثلاجة ديالنا. صافو صافو. والبوطه غادي نمشيو نشريوها واقيلا في العشيه، هذوك اللي كيكونوا encastrés، اللي كيجيو بحال هذا، كيجيو زعما مع الرخامه، غادي نشريوها ما عرفتش في العشية ولا غدا. حيت دابا حنايا شنو بغينا؟ بغينا دوك اللي تكون عندهم ديك الحديد ديال la fonte ياك، و la fonte هو اللي كيكون حديد مخلط مع، ما عقلش، الحديد مخلط مع واحد المادة اخرى اللي ما كيتاكسدش ياكو. غادي نمشيو نجيبوها نهار، مازال ما عرفناش. داك الحانوت اللي بغينا نجيبوها من عنده كما كيقولنا غنجيبها غدا، غنجيبها، ما جابهاش. وحيت هو اللي كاين هنا، غالبا غناخذ ديك اللي عادية وغادي نديروها هنا. دابا ماما قاديه غير بواحد البوطه صغيره. ديك الساعة ان شاء الله فاش غادي نجيبوها، يا ربي نكون انا كاينه هنا ونصور لكم، متحمسة نصورها لكم. الثلاجة زوين، شحال زوينه، اللي بغى ياخذ هكا بحال. المهم الفريكو ديالها كيكون كبير صراحه، وهنايا كيكون الثلج. دابا هادو انا ماما كديرها فيه، ما عرفتش غادي باقي. شفتوهم كيديروا هاد المكعبات هنا، الا كتديروا لهادي هكا صافي كطيح الثلج. نوريها لكم، شوفوا، انا ما كنقدرش نشوف. شفتوهم؟ هادي تا هما نجبدو من الثلج. اصلا حتى واحد ما كيستخدم واحد. دابا البرد بدا كيبرد الحال. المهم هي فيها من هاد البلاصة ومن هاد البلاصة ياكو. فريغو كبير، حيت حنا كنا دايرين فريغو كبير نيت، وداكشي كامل كان داك الفريغو الكبير درناه هنا، فهمتوا؟ يعني كبيرة تبارك الله. صافي، هنا الثلاجة فاش كنبغيو يطلعوها جرحوها، وهنايا الثلاجه. دابا حطيت هاد الشبكة هادي، باغا ندير دابا تنتقداو وغادي ندير لكم، كنت باغا نجمع لكم هادشي حتى هو اليوم، ولكن تنتقداو وندير الشباكي ونقاد لكم نوريكم داكشي. هنا كيكونوا فيها البلايص ديال الخضره، شفتوا بلاصة ديال الخضرة وال dessert. صافي، وهذه ديال البيض راه جبتها هنا. فراسكم كوموندات وحده اخرى ديال البيض لماما، وبما ان قلت لها صافي قضيو بهذه، تنجيب هذيك الاخرى نعطيها لكم وندي هذه ديالتي انا بطبيعة الحال. صافي، وهنا الدوايات وداك الشيء التخربيق. المهم ما عرفتش كيفاش كنبان لكم دابا، ولكن خاصني نصايب العشاء ديال دابا ديال اليوم في الليل، ومنه غادي نصايبو الغدا ديال الغدا. غادي نخلي داكشي ما مجموعش الغدا وغادي نجمعو. دابا غادي نصايبو العشاء. جبت الخيار، جبت الخيزو ياكو، خيار، فلفله، وبقى لي اللوبيا. هاد اللوبيا وسميتو غنديرهم يتسلقوا، وهادو غنشحرهم شوية وغنزيد عليهم هادو مسلوقين. هادي ما عرفتش واش غادي نديرها نيت ولا لا. المهم ما عرفتش نتوما بحالنا، حنا البلاصة اللي ساكنين فيها une fois كتوصل ديك المهم كتوصل وقيت المغرب ما كيبقاش الماء في الروبوني. كنبقاو نخدموا غير هكا ببعدا وداكشي، كنكونوا معمرينهم déjà. صراحة كتعذب، بحال دابا انا درت الروينه في الليل وما كاينش باش نغسل داك الماعن حتى الصباح، هي اللي كتغسلهم ماما. بالنسبة للعشاء اللي درت اليوم ومنه غدا وداكشي، شديت ما بقيتش درت الفلفله والخيار، خديت غير خيزو قرطو وخديت اللوبيا حتى هي من الثلاجه. شوف داكشي زعما ديال التصوير زعما داخل الثلاجه. المهم خديت اللوبيا حتى هي ودرتهم يتسلقوا، وما كانش عندي الوقت، درت كلشي مع الدجاج، وصراحة جا زوين داكشي. واش الصراحة تعطلت شوية الخضرة حيت طلق فيها ليدام ديال الدجاج، ولكن في الاخر تسلقوا. حطيتهم يتسلقوا ومشيت كنصايب الفطور ديال غدا. صايبت pancakes صغارين، جاو صراحة مزيانين. هاد القضية اول مرة زعما كنجرب ندير دانون داكشي. درت دانون وانا ما درتش فيهم السكر كاع، درت غير هذا اصلا حيت دانون راه حلو، ما كاينش باش ندير السكر. درت خمارة مع بيضة مع، هي قالت في الوصفة انا تفرجت 100 غرام ديال الدقيق، ولكن انا درت غير ديك 50 غرام بحال هكاك. المهم شديتهم وخلطتهم وخليتهم يخمروا شويه، هي اللي صايبتهم. غتبان لكم بوطه خاويه، لا راه كاين فيها الكوكوط ديال خاويه. المهم حيت الكوكوط كنديها كنقلبها وكنعاود ثاني نردها، درتهم بجوج en même temps. صافي فاش طاب ليا العشاء كنت واساليت الفطور ديالي باش هكا ما نضيعش الوقت. وغدا عارفه راسي ما غيقدنيش الوقت واخا نوض مع الفجر، حيت البلاصة المهم كنمشي كنخرج مع ديك 7:30، فهمتوا، باش نوصل للخدمة مع ديك 8 مثلا 40. المهم على حساب كل مرة وشنو معاش كنوصل. شديت ديك الخضيره ديالي وشحرتها، درت فيها الثومه، الزعتر، العطريه اللي كتعجب كل واحد يديرها. انا شديت العطريه اللي كتعجبني. المهم انا كنت حاجة كتعجبني الزويته بلديه والثومه والزعتر ومليحه هكا صافي. وحطيتهم مع فرتكت داك الدجاج من طبيعة الحال وشحرتهم كاملين، ومن بعد زدت sauce blanche ياكو، وهي اللي زدت عليها les pâtes، حيت هادشي ما قدنيش نصور في الفيديو، كان ديك الساعة زربانه وصافي ما صورتش لكم دوك اللقطات. المهم هنا زدت ال maïs صافي، ملي تشحر داكشي وحسيت به بنان زدت عليه sauce blanche وزدت عليه ديك الساعة نيت les pâtes، ما بقيتش درتها كامله. جا واعر وحق الله، عرفتو استمتعت وانا كناكل ديال بصح. عجبتني الوصفه، مش هي راه كلشي كيديرها، ولكن زعما عجبتني، ما عمرني ما جربتها، اول مرة نجرب هكا زعما هكا sauce blanche مع les pâtes مع خضيره، اول مرة وجات واعرة تستحق. هنا ما كانش عاجبني التصوير، كنقول لكم علاش كتبان في الكاميرا باهته، حيت في الكاميرا كتبان ناقصه في الضوء، ولكن في الواقع كتبان زعما الالوان ديال الخضيره زوينين. المهم ما علينا، شديت داكشي حطيته في البواطه ديالي، حطيتها هي وحطيت دوك ال pancakes خشيتهم في الثلاجة حتى الصباح ان شاء الله. صباح الخير. انا هاد الوقت دابا راني توضيت صليت، راني نمشي نوجدو الفطور باش ناكل. هادو هما اللي غادي نلبس هاد الصايع مع هاد التريكو يلا قطعت ليه شوية العنق، مع هادي الجاكيطه هادي فنه فنه اللي عطاتها ليا صاحبتي، مع هذا. المهم مشى عليا الحال، دابا نلبس الجاكيطه ديالي، يا ربي غير يكون البرد لهاد الدرجة. راه كنخرج مع 11. جاتني الطابليه جات زوينه. المهم شفتوا اللبسه؟ هذا اللي لبست معاها، اللي لبست مع الصايه وهذيك الجاكيطه. صافي دابا غادي نمشي نشوف الكوزينه. المهم هاد النهار صراحة ما كانش عندي الوقت، كنت كناكلو خدامه وكسريتها كاملة جات بنينه، جات واعرة. تخيلوا ما عادش تغديت، راه تغديت بكري مع ديك 12 ونص هكاك، كانت واعرة. صافي من بعد فاش ساليت حيدت حوايجي وحطيتهم في sac ي ومشيت في حالي. اهلا. المهم دابا عاد رجعت، عييت. كنت باغا ندير لكم زعما النهار ديال الخدمة والنهار ديال القراية، ولكن غادي يجي الفيديو طويل وغادي نطول عليكم. عرفتوا ال sac ديالي راه هو تما، يلاه وصلت، غادي نمشي نرتاح وداكشي. المهم هنا غنسالو الفيديو ديالنا. بسلامه.